يا صباح الفل من أجمل قرى تركيا، شيرينجا. جوزلمي عبارة عن قريبة جدا من الفطير، والحشو بتاعها اللي هو صباح الفل مرة تانية من واحدة من أجمل القرى والأماكن اللي أنا شخصيا بحبها هنا في تركيا، وهي قرية شيرينجا. افتكروا الاسم ده كويس، لأن لو بتفكر تزور تركيا بشكل عام أو إزمير على وجه الخصوص فلازم تخصص يوم كامل لزيارة قرية شيرينجا. إن شاء الله في الفيديو ده هحاول أنقل لكم قدر الإمكان الأجواء الموجودة هنا في القرية، وهتشوفوا قد ايه الاجواء هنا مختلفه ومميزه عن اي مكان اخر داخل تركيا. فيلا بينا نبدا جولتنا. اتمنى تكمل الفيديو للاخر وتكتشف معايا قريه شيرينجا، لكن خلينا في البدايه نتعرف على موقع القريه وكيفيه الذهاب اليها. شيرينجا هي قرية تابعة لمحافظة إزمير الموجودة على الساحل الغربي لتركيا. المسافة بين مركز مدينة إزمير وقرية شيرينجا تقريبا 80 كيلومتر. طريقة الذهاب إلى قرية شيرينجا باستخدام المواصلات العامة طويلة بعض الشيء. في البداية هتحتاج تستخدم القطار أو زي ما بيسموه هنا في مدينة إزمير إزبان، لغاية ما توصل محطة اسمها تيبيكوي. أول ما توصل لمحطة تيبيكوي هتحتاج تتجه للرصيف المقابل وتستخدم قطار تاني متجه لمحطة اسمها سيلتشوك. المسافة بالقطار بين محطة تيبيكوي ومحطة سيلتشوك هي 20 دقيقة فقط، لكن زي ما انتم شايفين الفيو أو المنظر في الطريق ممتع جدا وفعلا مش هتحس بالوقت. بعد الوصول لمحطة سيلتشوك هتحتاج تخرج من المحطة وهتتمشى تقريبا 10 دقايق لغاية ما توصل لمحطة الباص أو بالتحديد الميني باص، الباصات الصغيرة اللي بتروح لقرية شيرينجا. أنا حاليا خرجت من محطة القطر اللي هي سيلتشوك، آخر محطة في خط القطر هنا في إزمير. الطريق ممكن يكون صعب وطويل شوية، لكن الموضوع يستاهل بصراحة، وهتشوفوا قد إيه القرية اللي أنا رايحها مكان جميل جدا. فحاليا هروح أخد الدولمش اللي هيوديني لقرية شيرينجا. Bakar mısınız? Şirince? سعر الرحلة باستخدام الدولمش هو 5 ليرة فقط. أنا موجود حاليا في الميني باص أو الدولمش اللي رايح شيرينجا. بالنسبة للطريق لشيرينجا الصعوبة بس ممكن تكون ان انت بتحتاج تغير اكتر من مرة المواصلة، لكن بشكل عام المواصلات مريحة جدا. مدة الرحلة لغاية الوصول لقرية شيرينجا في حدود 20 دقيقة، وكالعادة ايضا الفيو او المنظر اثناء الطريق ممتع جدا، تقريبا اللون الاخضر حواليك في كل مكان. واهلا بيك في قرية شيرينجا. الأجواء في القرية فعلا مختلفة تماما. أنا كنت وصلت بدري شوية، فكانت لسه معظم المحلات والأماكن الموجودة في القرية بتبدأ يومها.
Ama Türkiye'de veriyor, 10 lira kendine veriyor. Hani para büyük görünüyor ama maliyeti yüksek Ayfer ablam. Sen onu bakma yani şeyi. Kaçırmayacaksın yani. Ama dediği gibi bizi karıştırdı. Kaçırmayacaksın. Toptancıdan yine geleceksin alacaksın yani. Bunu çevireceğim böyle. Buyurun. Beş lira. Buyurun. Teşekkür ederim. من الحاجات المشهورة بيها شرنجة الفاكهة الطازة، فأنا حاليا اشتريت الفاكهة المفضلة بالنسبة لي الخوخ، فهجرب حالا. طعم تحفة. لو انت ماشي في قرية شرنجة هتحس طول الوقت بريحة البهارات اللي موجودة في القرية، فهي القرية مشهورة جدا بصناعة البهارات، وزي ما انتم شايفين هنا النعناع، ففي انواع مختلفة من البهارات، والاسعار اعتقد واضحة، تقريبا كلهم ب5 ليرة. الأماكن الأثرية والتاريخية الموجودة في قرية شرنجة هي كنيسة اسمها سينت جون ذا بابتست. الكنيسة بيرجع تاريخها لعام 1805. من المعلومات المهمة ان السكان الاصليين لقرية شرنجة كانوا في الاساس من اليونانيين. طبعا بعد كده حصلت الحرب بين تركيا واليونان واضطر السكان الى مغادرة القرية، لكن ظلت القرية محتفظة بالاجواء والثقافة اليونانية بما في ذلك الكنائس. واخيرا جينا لاهم وقت في اليوم وهو وقت الغداء. انا موجود حاليا في مطعم اسمه اوزلم ريستورانت، وهطلب اكله من الاكلات المعروفه والمشهوره جدا في قريه شرنجة. اسم الاكله هو جوز ليمان. الاكله قريبه جدا من الفطير، وانت بتختار الحشو اللي انت بتحبه. فلو تشوفوا هنا في المنيو هنا الانواع او الحشو المتاح، في كريمال اللي هو باللحمه المفرومه، الباتليجان اللي هو البتنجان، في الجبنه او كشارلي، في بالبطاطس. فاكله جميله جدا، انا بصراحه اكلتها اكتر من مره هنا في قريه شرنجة. فاذا بتفكر تزور قريه شرنجة لازم تجرب الاكله دي جوز ليمان، وهتشوفوا حالا الاكله عامله ازاي. Muhammed Salah? Mısır'da çok seviliyor değil mi? Çok seviyoruz. Sen seviyor musun Muhammed Salah? Onu sevmeyen mi var ya? çok güzel futbolcu, çok güzel Müslüman. طبعا مؤخرا الأتراك معلوماتهم عن مصر بتتلخص عن الأهرامات ومحمد صلاح. Kaç dakika? 5 dakika. Şimdi ama 5 dakika. 5 dakika. 5 dakika da. Dakika. زي ما انتم شايفين يعني الجوز ليميه عبارة عن قريبة جدا من الفطير،
والحشو بتاعها اللي هو اللحمة المفرومة. فأنا فعلا بحب الأكلة دي جدا، ومرة تانية بنصح أي حد يجي شرنجة لازم يجرب الجوزلمان. بصراحة يا جماعة الجوزلمان طعمها تحفة، يعني فعلا طعم لا يقاوم زي ما بيقولوا. Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun efendim, buyurun. بالنسبة لأسعار الهدايا في قرية شرنجة فالأسعار متنوعة. طبعا موجود الهدايا البسيطة بيتراوح سعرها بين 5 و10 ليرة تركية، لكن أغلبها من الإكسسوارات والماجنتس. وبالنسبة للهدايا اللي قيمتها أغلى شوية فبتكون الأسعار من 25 ليرة تركية فيما فوق. من الحاجات اللي لازم تاخد بالك منها قبل ما تزور قرية شرنجة ان حاول قدر الامكان الحذاء اللي هتذهب بيه يكون حذاء مريح ومناسب للمشي. طبعا لو توغلت في الشوارع الخلفية الموجودة بالقرية بيتم تربية جميع انواع الدواجن والحيوانات. واخر معلومة لازم تعرفها عن قرية شرنجة بان القرية مشهورة جدا داخل تركيا بصناعة المشروبات الكحولية، وده يرجع طبعا لنشاط القرية القائم في الاساس على زراعة الفاكهة بمختلف انواعها، والسبب التاني متعلق بثقافة القرية منذ السكان اليونانيين، فبالتالي صناعة المشروبات الكحولية اصبحت ايضا نشاط اقتصادي اساسي بالنسبة لقرية شرنجة. Hadi kolay gelsin. Thank you so much. See you. Bye. الميزة الكبيرة في قرية شرنجة انك تقدر تزورها في اي وقت في السنة، يعني تقريبا الجو بيكون معتدل في جميع الفصول، لكن الموسم السياحي في القرية بيكون تحديدا في فصل الصيف. وانا انطباع الشخص عن القرية ان المكان جميل جدا، تحس ان فيه بهجة في القرية وانت ماشي في شوارعها، وبصراحة مكان مريح جدا للأعصاب بعيدا عن زحمة المدن. ولو حابب تقيم في القرية لمدة ليلة كاملة فموجود بالفعل بعض البيوت القديمة اللي تم تحويلها إلى فنادق. بالنسبة للأسعار فموجود أكتر من اختيار، لكن سعر الغرفة في الليلة الواحدة بيبدأ من $25. هو ده كان يومي في قرية شرنجة، قرية جميلة جدا تستحق الزيارة. وفي النهاية أتمنى لو عجبك الفيديو تعمل لايك، ولو لسه مشتركتش في القناة تعمل اشتراك، وهكون سعيد جدا لو في إمكانية تعمل شير للفيديو في وسائل السوشيال ميديا اللي بتستخدمها سواء تويتر أو فيسبوك. وشكرا جزيلا على المشاهدة.